كان تحب على pâte نجم تعمل بها انواع المعجنات الكل، كيما البيتزا والمقلوب وصوابع البيتزا هذوما اللي انا عملتهم. تبع معايا ال recette. هوني خليت رطل فرينة، زدت عليه sachet خميرة خبز وشوية ما دافي، خليتهم دارجين، وبعدين زدت الملح والسكر والزيت القطانية وزوز مغارف yaourt nature، وبعد بديت نعجن ونزيد في الماء دافي بشوية بشوية حتى تحصلت على ال texture هذيك. عجنت قريب 10 دقائق وخليتها تخمر حتى لين تنفخت بالباهي، ومن بعدين بديت نشكلها. قسمت على اثنين، وكل شطر قسمته على 6 دائرات متاع pâte. كل دائرة قعدت نحل فيها حتى لين عملت كيف المستطيل، وبديت نعبي في ال farce نتاعي. انا عملت sauce و thon و fromage mozzarella، تنجموا تحطوا اللي تحبوا انتم في ال farce. انا حبيتها تشبه لل goût نتاع البيتزا التونسية نتاعنا، وسكرتها بالطريقة هذيك، طريقه سهلة برشا كيما نسكروا البريك. وبعدين قلبتها وكملت زدت كبستها بالباهي، وبعد كيف حطيتهم على الجهة المسكره، عملت لهم دهنه زيت وشقيتهم شويه. تنجموا تزيدوا تزينوهم كيما تحبوا من فوق. انا زدت كيف كيف شوية صوص، شوية فروماج، تنجموا تعملوا سينوج، وخليتهم يطيبوا على 250 درجه.